أسطورة النار والعرش. يقال إن بعض الأسرار لا ينبغي أن تروى، وإن من يقرأها قد يجر على نفسه لعنة أصحابها. ومع ذلك وجدت نفسي في ذلك السرداب المظلم تحت قلعة الجبل، حيث الرطوبة تعض الجدران وصدى الخطوات يوقظ الأشباح النائمة. هناك في صندوق حديدي صدئ وجدت لفافة جلدية سوداء كأنها شربت سواد الليل. كان الحبر لا يزال حيا، يلمع كأنه كتب البارحة. نقلت ما فيها حرفا بحرف دون أن أجرؤ على إضافة أو حذف. وتقول المخطوطة إن أحداثها وقعت في سنة 743 في زمن السلطان إسماعيل بن الناصر محمد بن قلوون، السلطان الذي لم يرد السلطنة. كان الليل يلف قلعة الجبل كوشاح من الظلال، والريح تعوي في أروقة القلعة كأنها تحذر ساكنها. هناك جلس السلطان الشاب إسماعيل، ظله يزحف على رخام الأرض مثل شبح يذكره أنه سلطان لم يختر العرش، بل اختاره العرش ليحرقه. كان لم يبلغ 20، لكنه كان محاطا بأمراء يتآمرون، وجدران تتنصى، وليل لا ينام. في إحدى الليل دخل عليه سنان الرومي، المملوك الهارب من غزة، وعيناه تلمعان ببرق خفي. قال بصوت كأنه يضع قدر السلطنة على الطاولة: إن بقيت صامة قتلت، وإن أردت أن تحكم أعرف من يخونك. ومنذ تلك الليلة صار صنان ظله وضميره الخفي يهمس له بما لا يجرؤ أحد على قوله. بعد أيام دبر إسماعيل وليمة كبرى للأمراء، وفي لحظة حاسمة دخل سنان القاعة المضيئة بالمشاعل، ووضع رسالة خيانة الأمير طغي على المائدة. صمت الجميع حتى النار خف لهيبها، ثم قال السلطان بصوت يشبه وقع السيوف: من يخنق السلطان يخنق البلاد. وفي فجر اليوم التالي سقط رأس طغي، وسقط خوف إسماعيل معه، لكن النار لم تخمد. ذات ليلة جاءه طفل يتيم من المطبخ برسالة صغيرة: إذا دخلت الغرفة اليوم فلن تخرج حيا، السم في العطر والسكين في المنديل. لم يحضر السلطان اللقاء، وبعد ساعة اشتعل جناحه بالنار وابتلعته لسنة اللهب، ولم ير الطفل بعدها كأنه لم يوجد إلا ليحذر ويختفي في العدم. وبعد شهور اجتمع الأمراء على خيانة جديدة، وأغلق جناحه في القلعة. منذ تلك الليلة لم يره أحد. بعضهم قال إنه قتل، آخرون قالوا إنه هرب عبر ممرات لا يعرفها إلا القلعة نفسها، وهناك من أقسم أنه رأى ظله على أسوار الجبل في ليال مقمرة يراقب مصر من بعيد. أما سنان فقد كتب قبل موته: إسماعيل لم يكن ضعيفا، بل كان الوحيد الذي رأى ما وراء العرش، وربما ما زال يراه.